أدوية الكورتيزون من الأدوية التي يتخوف منها مرضى الروماتيزم، ولكن قد يضطر الطبيب المختص للبدء بجرعات معينة من الكورتيزون في بعض الحالات المناعية كالتهابات الأوعية الدموية والذئبة الحمراء. ولكل دواء أعراض جانبية، وقد تكون منها أعراض جانبية في الجلد. إن استخدام الكورتيزون لمدة طويلة قد يسبب ترقق في الجلد وظهور شعيرات دموية وغيرها من الأعراض. جرعات الكورتيزون تختلف بحسب الحالة المناعية، قد نستخدم جرعات بسيطة وقد نستخدم جرعات عالية، ولكن في كلا الحالتين يتم سحب الجرعات تدريجياً في فترة قصيرة حتى يتم تجنب الأعراض الجانبية للكورتيزون. لهذا ننجح عندما نعالج المريض أو الجسم ككل، وليس المرض أو العضو كالمفاصل لوحدها أو الجلد لوحده. ونطمئن جميع مرضى الروماتيزم أنه لا خطورة في استخدام الكورتيزون دام تم استخدامه تحت إشراف طبيب مختص. وأنا بدوري كطبيب جلدية أراقب أي علامات تظهر على الجلد، وعندما نحتاج أن نستخدم أي علاجات موضعية نستخدم علاجات بديلة للكورتيزون مما تخفف الالتهاب وتكون خالية من الأعراض الجانبية.